المهم خش المعضل هذاك، طبعا انا معضل وهو معضل، يعني كان لقاء الجبابره، الصخره مع هذا الرجل المجهول. طالعت فيه كذا، قلت يا واد ايش بك انت، ما حد معبي عينك، شغال في الضعيفين ذولي ضرب. فطالع فيه زي كذا. المهم وانا قاعد اتكلم معاه الا كذا يسوي له: انت مين يا عمي، وش حشرك في الموضوع؟ قلت ايش حشرني؟ ها تحسبني زي الضعيفين اليايات ذولي؟ واخش فيه ونتضارب انا وياه، وضرب وبقسات دج دج واكش.